في كيران. يا راني وليت، راني وليت. روحي نشوف. هاي مبلوكيا الحي، احنا نبدا مبلوكيا. نبدا كش مبلوكي. لا بلاصتنا زينة. زعما كنت كاع ما تخرجيش ما تخرجيش. l'endroit تاعنا شابه بزاف ما شاء الله الرحمن، ما شاء الله. الله يدومها على لا. لا بلاصتنا زينة، زعما تبغي تخرجي تبغي ما تخرجيش راكي قاعدة مستقلة. ولهنا وكي قال لك روح ليا بلا ولا تجيك ما كاش. ما عندناش l'agression، ما عندنا والو، ما شاء الله الرحمن. في معسكر. هاي هي قالت كتمر. تحياتي الناس وهران. لا هاي هاي جميلة جاية عندك. ود علي. هاك ما جميلة جاية عطيها التمر. هاي يا جميلة عطيها التمر. ما بغاتش تروح، حسبتني ناس تهند. خلاص والله ما تبغي. الا وانا جاري قال لي روح دي التمر. مانيش بهلول. ياك خواتي. مرحبا. مرحبا. لا على حالتك ونديرك في ال live. على حالتك ونديرك في ال live. مانيش بهلول نديرك حتى شكون. جبالو نديرك حتى شكون. جبالو نديرك حتى شكون جا. جبالو نديرك حتى شكون جا. ريحة النقابة. طلعي طلعي ريحة الماكلة، روحي لل restaurant توحمي. هي اجري، قم بلحتي ذاك ال bloc. تاع اش ماكلة شي يديروا ماكلة، كاش واحد راني في المغرب هو. نشمل في المغرب. تاعك التمر، وانت تشوف هذا التمر اللي طاح لك اللي خبله، التمر تاع حق ربي. هاتي تشوف كي تباني في الكاميرا. هاتي تشوف. تباني عندك 30 عام ولا 50 عام. واه. هذا تاع التمر تاع الصيام، صاي. شباب. ها. ما نسيكبسو. ما لا. شخصنا الامور. ناقص التكبيس، ناقص. اليوم ما نتعشوش وقيله على حسب ما نشوف. ناكلو الكسرة والبيض. كيكو كيكو والدخله الزينة. ما نقعدش كل يوم ناكل انا. ديروا لي حل. الحمد لله يصبر علينا الستر ويبعد علينا غير البلا والمصايب. الله يبعد علينا البلا. الله يبعد علينا البلا والمصايب والحمد لله كاع بالشيء اللي طاهنا ربي. كان بان شباب. ربي يخليك راهف ويعطيك الغنى. يا كان يبان زين. شراني حبوك ملي نطراني نقي. نقينا الدار، نقينا الصاله، نقينا الحالة، نقينا الدود، نقينا الغيدود. ها وسخنا. ها الوسخ اختي. واه القهوة ثاني تلعب دور. تقعدي غير انتي والدودو. قالت لك وحده البصله تاع الفوق مازالها كاينه تقول قولها parce que نبغي بلادك. انا قولها من انا من اللي يعشق في بلاده. وكي بصمت اختي وفوطيت، ال vote صبغ لي في قلبي parce que انا جزائري حر نبغي بلادي. حوجي انا هاو شكون اللي يتهلا فينا. ها انا ما تهليتيش في روحك شكون اللي يتهلا فيك؟ انت خايتي وانا خايتك. شوفي لي شوفي امو، شوفي لي امو، خرجي شري، خرجي شري كي شيره صغيرة طلعي وهودي الدرج. قالت لك قالت لك قيسي عليا هذا سيف شاف مع ماني ما عندي الشجرة. راكي تتوحمي على التمر اختي، التمر راهي مباعه، اللي ما عندها الغالي عندها الرخيص. روحي روحي لبلاد النخلة. شادي حوجك ديتك هذو كاع راهم. واه نجي عند اختي الباري، واه هذه واه تبغينا. وليت لهم المخا تاع المشتى تاع الصيف. قالت لك راكي تذكر في من واه في جميلة. غسلت شحال غسلتها من خطره اليوم؟ شحال؟ اربع خطرات. ثلاثة. ونزيدك الرابعة، بالك نزيدك الخامسة، ça dépend. هاي. قالت لك شباب تاكل بلا فيك. كبرت شبنته. شباب تاكل بلا فيك. كبسوا خواتاتي. التكبيس ال live يقعد كيما راه، parce que كي يكون التكبيس c'est-à-dire يكون ال partage، هذا مكان. وين في ليون؟ اوه نجي ليون انا وجميلة. وعلى ما نجيش وحدي؟ شيف سمارة. وعلى اختي ما نجيش وحدي ليون، علاه نجي انا وجميلة؟ على كي دارتها لي في الشرط اختي مدام. قالت لك هذا الحليب تيجعل نفسي. روحي جيبي الامور، روحي روحي خليني نعرق قشي اختي، انا نعقل على عريكي. انا روحي روحي ستحية خطيرة، روحي. انا مرحبا بك انا ومرحبا بخواتاتي. كبسوا خواتاتي، ما قلت لكم والو. جيب صاي هي خير تشوف وحده من هادو. شاهي الحياة اللي منقصتني كي تكوني مشومره وكي تكوني تعشقي من قلبك كي الكلب، كي تكوني تعشقي من قلبك هذوك العشق المستحيل. تعرفي العشق تاع المستحيل هو هارب عليك وانت لاصقه فيه، تولي كي الكلبة ما توليش تباني له. هذو هما الصوالح اللي نقصوا في الدنيا. كاش حاجة اللي تنقص العشق وتشومي كي تكوني ماء مشومره، يا تحوسي تخوني داركم، يا تخوني داركم، يا تخوني الذهب تاع امك، يا تخوني كاش coffre تدي تبيعيه تاكليه. اي السلام ورحمة الله. علاه ننقص يهبل. لا العشق العشق ها خيره. بالك راني مشومر، بالك راني غيظان. انا نقصت شي نقصني الفاد راه هو مانيش ناكل بزاف، نقص من الماكلة. oui t'as compris. لا نيشان نقص من الماكلة. راني يا اختي مرحبا بيا ومرحبا بخواتاتي. كبسوا هذا ما قلت لكم. سي لا بال سي 1% يزيد في دارهم. شكون اللي زاد في دارهم؟ انا كاع ما نعقش على الناس زادوا في ديارهم، شفتهم انا خونوا من ديارهم وزادوا على ريسانهم. هاي خلطوا شوية الخاصة ينقطعوا منا كلشي classe. شنو قالت؟ شكون دا؟ ما سمحتكش جميلة. لا ماشي تعشقي، المحبة. شوفي كاين غير محبة الناس، انسان المحبة غير تاع رب العالمين وتوصلك للويل، محبة الله، محبة الجامع ومحبه المحبة وتوصلك للويل. خدتي اللي بغى يسحب روحه ويصبح نفسه. انا اختي مرحبا بك.